يا مساء الفل. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا نسمة ودي قناة نستو تورتن. بنعمل مع بعض 3D كيكس، والنهاردة هنعمل برطمان نوتيلا 3D كيك. طبعا اول حاجة كالعادة انا طبعت برطمان النوتيلا بالحجم اللي انا هعمله، وبدأت احط طبقات الكيك فوق بعض. الطبقات شكلها بيضاوي، وبعدين بدأت أنحت فيها من الأجزاء اللي عايزة تكيرف شوية. برطمان النوتيلا من فوق شوية بكيرف كده ومن تحت كمان، فأنا عملت كل ده قبل ما ابتدي أحط موس الشوكولاتة في النص. أول ما أحس إن شكله بقى تمام مظبوط، هبتدي أشيل الطبقات وأحط بينها موس الشوكولاتة. هبتدي أحط طبقة من الجناش، الطبقة الأولانية اللي هي الكرامب كوت، بحيث ان هي تخلي الفتافيت تفضل جوه الكيك، ما تخرجش على الطبقة الأخيرة من الجناش اللي أنا هعملها بعد كده. وبعدين لما الطبقة دي تمسك شوية هبتدي أحط الطبقة التانية من جناش الشوكولاتة. طبعا هستخدم القطعة البلاستيك عشان تخلي الشوكولاتة تتفرد كويس بالشكل اللي أنا عايزاه. وبعدين هبتدي أحدد شكل الغطا شوية، أشيل الشوكولاتة الزيادة بحيث يبقى فيه شكل للغطا، ما يبقاش كله قطعة واحدة على بعضه. بعد ما خلصت هبتدي أفرد عجينة السكر عشان أعمل الجزء اللي في النص أو الورقة اللي بتبقى محطوطة على برطمان النوتيلا، اللي هي عليها كلمة نوتيلا وعليها الرسم. فأنا قطعتها بناء على الحجم اللي موجود في الورقة اللي أنا طبعاها، وبعدين هبدأ أدوس على الحاجات، الكلام والرسومات اللي أنا عايزة أعملها على العجينة. وبعد كده هحط العجينة على الكيك. طبعا الفرق اللي بين العجينة ده ممكن نعمله بقطعة من عجينة السكر عليها نقطتين مية، نعملهم كده يبقوا معجون شوية ونداري بيه الفروق. بعد كده جبت عجينة سكر لونها أحمر وضغطت عليها برضو عشان أطبع الكلمات أو الحروف اللي لونها أحمر في كلمة نوتيلا، وبعدين بدأت أقطعها بكتر. بعدين لزقتها في أماكنها اللي أنا أصلا كنت حفراها على عجينة السكر اللي لونها أبيض، وحرف ال N طبعا عملته من عجينة لونها أسود.
وبعدين بدأت أعمل بألوان فلوماستر قابلة للأكل، ألون بقية الرسومات اللي موجودة على ورقة النوتيلا. طبعا الألوان الفلوماستر ما بيبقاش فيها كل الدرجات، في درجات موجودة زي اللون الأخضر، بس في درجات مش موجودة زي اللون البيج بتاع التوست مثلا. فأنا عملت مزيج بين اللون الأصفر واللون البني، وبعدين دمجتهم بفرشة ناشفة عشان يديني الدرجة بتاعة التوست، بتاعة حرف التوست. برضو من الألوان اللي مش موجودة لون البندق. البندق لونه بني بس فيه تاتش اورنج شوية، فأنا حطيت لونت بني ولونت عليه اورنج ودمجتهم بالفرشة بحيث يديني درجة البندقية. والسكينة عملتها بلون فضي، واللبن طبعا بلون أبيض. طبعا هي العجينة أصلا لونها أبيض، بس لما لونت اللبن بلون أبيض يعني في فرق طبعا في اللون شوية، باين إن الكوباية دي فيها حاجة مش فاضية. وبعدين بدأت أعمل الغطا بتاع علبة النوتيلا. وغطا علبة النوتيلا بيكون مشرشر، فأنا جبت شاليمو وبدأت أضغط عليها خطوط كتير جنب بعض لحد ما ادينا الشكل بتاع غطا علبة النوتيلا. وبعدين رشيت حواليها شوية مكسرات كده بما انها من البندق، فرشيت عليها لوز على بندق كده. وده الشكل النهائي لبرطمان النوتيلا. اتمنى انه يكون عجبكم. متنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان توصل لكم كل تورتاية جديدة، واشوفكم التورتاية الجاية. باي باي.